أعزائي صباح الفل. والله أنا كان نفسي أنا وكل الناس اللي بتتكلم في الكورة ولا أي حد ليه علاقة بالموضوع ده يقعد يتكلم على 3-4-3 و3-5-2 وأداء أشرف داري والوينجات بتوعنا، وليه 3-5-2 مش هتنفع، وليه 3-4-3 فرقة خطة صعبة إن تطبق في النادي الأهلي، وكل الكلام اللي مش تاكتكس ولا حاجة، ولكنه ليه علاقة بالكورة وليه علاقة باللي بيحصل في الملعب وليه علاقة بالساعتين اللي قعدنا فيهم نتفرج على الماتش. ولكن جه الاخطاء ابو بالونه ونهى الموضوع ده خالص. وانا مع كامل احترامي لكل انواع الناس اللي قالت رايها او حتى ما قالتش رايها او بنت رايها حتى على الموضوع بتاع البالونه والكابتن امام عاشور. مع كامل احترامي ليهم كلهم، كل واحد ليه كامل الحريه يقول اللي هو عايزه، واللي عايز يقول ان هو كان بيعمل الكلام ده لبنته وهو اب بار، وبنته صحتها النفسيه هتتحسن لما ابوها ينفخ لها البالونه في ماتش المصري ولا في ماتش السموحه، وان دي حاجه كان عهد كاتبه على نفسه ان اول بنت ينفخ لها بالونه بيضاء. تمام زي الفل. الحلوين التانيين اللي بيقارنوا بشيكابالا، وانا مش عارف، انا لما انا اسرق وحد يقول لي السرقه حرام اقول له لا على فكره ده من 8 سنين في واحد سرق وعادي، يعني هو انت يعني انت كده بتحلل السرقه يعني؟ فالساده اللي بيقارنوه بموقف شيكابالا ونفخ الجزمه وشطب الجزمه ونفض الجزمه وانتوا خدتوا الموضوع ده عليكم، لو على قدك البسها والكلام الحلو ده، برضو يا باشا انت مع كامل احترامي الراجل بيرازيك وانت بترد عليه بالمرضيه. تمام. الساده اللي بيحبوا الشطه والحراق والمشطشط والملهلب ومش عارف ايه، وبيقولوا لا ده هو باسقاط على الزمالك وبفرقع البالونه، واللي ما فرقعش البالونه واللي فرقع البالونه تحت رجله. والناس اللي بتقول الاهلي يغرموا ليه وما يغرموش ليه، وهو الراجل عمل ايه يعني؟ كل اللي عمله انه احتفل، الاحتفال حلو الاحتفال وحش، ده ما يخليش الاهلي يغرمه وما يخليش الاهلي ينطبق عليه اي غرامه كل الاراء هنقولها لكم هي كلها، وفي اراء تانية انا مش فاكرها ومش عارفها، ولكن معظم الناس اللي اتكلمت في الموضوع ده ومعظم الناس اللي بنت اراء كانت واحد من ضمن هذه الاراء. يمكن انا عندي راي مختلف شويه او راي من ضمن الاراء، ولا مختلف وانا ليله يعني، ما كل اراء مختلفه عن بعض، ولكن هو واحد من ضمن الاراء يعني اللي بتتقال، اللي هو انا واحد كمشجع للنادي الاهلي انا خسران، انا خسران من اللي حصل. انا خسران ليه؟ انا خسران امام عاشور اللي من ساعه لما جه وكان اداؤه وحش كان كل الناس بتقعد تقول ان هو عليه ضغط اعلامي وضغط جماهيري وبيتعرض لضغوط لا يتحملها بشر، على راي الكابتن مرتضى منصور وحاجات كبيره كده، وان المفروض نستحمله وان المفروض نشيل من عليه الضغوطات ونديله سبورت ونديله دعم اكتر من كده. طب احنا عملنا كده واستحملنا وادينا دعم او ما اديناش او اللي حصل حصل، حضرتك ليه بتصدر لنفسك ضغوطات اكتر؟ ليه بتمارس هوايه متخلفه عقليا ان انت تعمل المرقعه اللي انت بتعملها دي فتصدر لنفسك ضغوطات اكتر فمستواك يتاثر؟ فبقى انا دفعت 3 مليون دولار وعملت هيصه ونفضت لصالح سليم ونفضت للشتايم وعملت كل الحاجات اللطيفه اللي ضد المبادئ ولا مع المبادئ ولا في مبادئ ولا مفيش مبادئ ولا مش فارق لي، ولكن انا تغاضيت عن كل الحاجات دي ورحت جبت امام عاشور. مش بعد ما اعمل كده حضرتك تيجي تقول الضغوطات مضايقاني، ولما الضغوطات تهدى شويه ومستواك يبتدي يطلع، مستواك يبتدي يتحسن شويه مقارنه بالمعاتيه اللي معاك في الفرقه، فانت تعمل حاجه يحصل عليها كل هذا الجدل فالضغوطات تكتر. فمنى فاروق تطلع تتكلم، فمرتضى منصور يطلع يتكلم، فجماهير نادي الزمالك تعمل بانر، فالماتش اللي جاي هيبقى ما يعلم بالله ربنا، فيجي عليك ضغوطات اكتر وهتزهق اكتر وهتتضايق اكتر وهتضايقنا معاك. طب احنا استفدنا ايه؟ يعني انا واحد كمشجع النادي الاهلي استفدت ايه باحتفال البالونه؟ استفدت ايه بالضغوطات اللي اتحطت عليك وعلى اللعيبه وعلى الفرقه كلها نتاج التصرف المتخلف اللي انت عملته؟ في ناس استفادت ان انت مشطشط وحراق وبسطت عندهم الحته دي، الحته بتاعت الشطه والحراق والحاجات دي وبسطتهم شويه وهتخليهم يقعدوا يزيتوا على الزمالك ويقولوا ابو بالونه ومش ابو بالونه. ماشي. في زملكاويه محترمين هنفضوا كل الكلام ده ويتعاملوا معاك على انك واحد عاق وخلاص كده يا باشا اولع بقى انت مجنون دماغك مريحاك يعني، فتمام. في زملكاويه تانيين مش جامدين مش عاقلين مش متنيلين بنيله هيعملوا لك بنرات وهيمسحوا بكرامتك الارض. في مذيعين ومراسلين صحفيين وناس قاعده على التيك توك ليل ونهار هتقعد تفتح الموضوع مع منى فاروق لحد ما تجيب قعر الموضوع. مراتك الاولى ومراتك الثانيه وبنت الحلاق ومش بنت الحلاق وكل الضغط اللي انت هتصدره لنفسك نتيجه لتصرف متخلف زي ده. كانوا بيقولوا زمان كنا يا ريتنا قلت يا حاطه داريني، يعني لما واحد متعرض لكل هذه الضغوط ما يقول يا حاطه داريني بقى، واركز في الملعب واعمل اداء كويس والناس تنسى اللي بيحصل والناس تركز ان انا لعيب كوره كويس واروح المنتخب ومش هعترف بره ولا حاجه عشان انا بتاع بلالين.
يعني مش ده كان احسن يا كابتن امام ان انت تعمل كده؟ والله الكلام اخوي، هو انا بتكلم بمنتهى الهدوء ومش عايز اتنرفز. انا قلت الكلام ده في لايف من يومين، اول امبارح مع عمر، وهنعمل كده ان شاء الله باذن الله لايف تاني والنهارده ولا بكره الساعه 10 بالليل. يعني كل يوم الساعه 10 بالليل كده افتحوا، لقيتوني اقعدوا اهروا معايا، ما لقيتونيش خلاص يبقى انا نمت. ولكن احنا استفدنا ايه؟ استغفر الله العظيم. يعني والله يقول لك ايه، اصل بيقلد بليهي. يعني انت يوم ما رحت تقلد روح تقلد بليهي. يعني يوم ما رحت تقلد احتفال روح تقلد احتفال بليهي، بغض النظر بقى البالونه بتاع بليهي زرقاء، البالونه بتاعتك خضراء، تيزك حمراء، يعني اي حاجه، اي الوان كده شغالين يعني. فانت اليوم ما رحت تقلد حد روح تقلد البليهي. البليهي تيشيرته مش طايقه، يعني فلنته اللي لابسها مش طايقاه. وسبحان الله رحت تقلده بعد ايه؟ بعد ما طلع قعد يتمعظم على منتخب العراق ويقول لك احنا اديناكم 3 ومحدش فيكم يتكلم، وانت ما لعبتش كوره غير ما لعبت في السعوديه، وبعدين راحوا خسروا من البحرين اللي هي 300 واحد اصلا. فيعني حتى نكونكو، طب بتقلد نكونكو تشيلسي لما كان في لايبزيج، وبعد كده لما راح تشيلسي، ولما كده لما غير البالونه من حمراء لزرقاء عشان راح تشيلسي، وبتقلد نكونكو. طب نكونكو مش شاممها بقاله سنه. يعني واضح كده ان كل الرول مودلز اللي انت خدتهم وسابق الاعمال بتاع الحركه المتخلفه دي كلهم هبل، يعني كلهم ما عملوش حاجه في حياتهم يعني قلد رونالدينيو، حتى اعمل كده قلد رونالدينيو، فنقول اهو رونالدينيو في وقت من الاوقات يعني. كل اعزائي جماهير الزمالك وجماهير الاهلي وجماهير الكره المصريه، لو سمحتوا استغلوا الموقف اللي حصل في ماتش المصري. بغض النظر برضو انا ما اتكلمتش على الموقف ده عشان انا مش هتكلم برضو في كل، معلش يعني الموضوع ده بالذات. بتكلم مع واحد صاحبي بقول له جماهير المصري عملت ايه، بيقول لي في الدقيقه 74 شتموا الشهداء. يعني دي كلمه تتقال؟ يعني الكلمه دي تعدي عادي؟ بيقول لك شتموا الشهداء يعني. استغفر الله العظيم من كل ذنب العظيم. فانا مش هدخل في الموضوع ده خالص يعني. ولكن بعد الموقف النبيل اللي عملوه جمهور الزمالك الموضوع اتقلب اهو. يلا بقى نشتم كلنا الشهداء، شهداء ال 20 وشهداء ال 74 وشهداء ال 22 وشهداء ال 72. ما تنجرفوش اعزائي المحترمين، اعزائي الكبار المحترمين، الكبار في السن وكبار في القيمه. اذا كان من مشجعي الاهلي ومشجعي الزمالك ومن اللي بيعملوا فيديوهات عن الاهلي او عن الزمالك، او اللي حاسبين نفسهم ككبراء مشجعي الاهلي ومشجعي الزمالك، لو سمحتوا ما تنجرفوش مع هذه الافعال الصبيانيه اللي بيعملها شويه عيال مش مسؤوله، اذا كان هم ولا اللي معاهم ولا اصحابهم. انا مش عارف يعني. لو امام عاشور صاحبي يعني هو قد اخويا كده يعني، بس لو هو صاحبي من زمان او صاحب محمود اخويا، او قعدنا نتكلم مع بعض في مره وقال انا هعمل بكره في الماتش بالونه، النبي يا عم احمد اعملها بالونه بيضاء ولا بالونه حمراء؟ هقول له توزك اللي حمراء، احترم نفسك وركز في الملعب. هل هو ما عندوش ناس صحابه كبار شويه في السن وكبار شويه في الخبره يقولوا له ان توزك حمراء ما ينفعش تعمل كده وركز في الملعب؟ ولكن دي افعال بتاعت شويه شباب صغيرين جدا، منجرفين، الشهامه واخداهم، الترندات واخداهم، كلام الفيسبوك وكلام التيك توك وكلام السوشيال ميديا واخدهم، والانستجرام والبنات والبتاع. فلو سمحتوا انتوا كبار ما تنجرفوش وسط هذه الافعال الصبيانيه. لو واحد زملكاوي اتضايق من اللي حصل خليه يتضايق، حقه انه يتضايق. لو انت زملكاوي اتضايقت من اللي حصل لو سمحت اتضايق، بس تحكم في رد فعلك زي الناس الكبار، وخلي رد فعلك اهدى من الفعل، عشان الفعل سيء فبلاش رد فعلك انت كمان يبقى سيء. لو انت راجل اهلاوي وعجبك اللي حصل ماشي، يعني ماشي، فكر بشكل اكثر منطقيه وفكر وعيد تفكير في الامور دي تاني، وحط في دماغك ان انت راجل كبير كده وعجبك تصرف ابله من عيل صغير. مش عايز اتكلم في الموضوع ده كتير، انا ما كنتش عايز اتكلم في الموضوع اصلا، ولكن بما اني ما اتكلمتش على التاكتكس والفاكتكس وليه 3 مش نافعه وليه 3 5 مش نافعه وليه 3 4 مش نافعه، فقلت اما اتكلم الكلمتين دول. ولا نلقان اخر ان شاء الله بقى نبقى نقعد نهري في الموضوع اكتر من كده. استنوني بقى 10 بالليل.